الحمد لله فالق الحب والنوى رازق الطير وما دنا، ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في برنامجكم فاسألوا أهل الذكر مع الشيخ والدكتور حسن سلمان. حياكم الله شيخنا. أهلا وسهلا بكم المشاهدين. أهلا وسهلا بكم شيخنا. شيخنا، قال الله تعالى في كتابه: كتاب أنزلناه مباركا فاتبعوه. ومن أبرز ما حكى ونص عليه الله في كتابه الكريم القسم: ولا يحلف الله بشيء هين وصغير. بداية شيخنا، ما معنى القسم لغة واصطلاحا وفي السياق القرآني؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفتح علينا في كتابه، فإن الله سبحانه وتعالى ذكر في هذا الكتاب بأنه يهدي للتي هي أقوم. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ومن الأشياء التي يحتاجها الإنسان في حياته قضية المعاقدات والمعاملات التي تحصل بينهم، وأحيانا أيضا العقود التي بينهم وبين الله سبحانه وتعالى. وعند الاختلاف لا بد من أمر حاسم، والله سبحانه وتعالى بيّن بأن هنالك جملة من القضايا التي تحسم الخلاف بين الناس، وهي أشبه بالبينات، بما يكون هنالك إقرار يثبت به الشيء، أو يكون هنالك شهود يشكلون بينة رأوا بأعينهم، أو يكون هنالك خبير يستطيع أيضا أن يشهد بعلمه وخبرته، أو يكون هنالك أمر معظم في نفوس الناس فيلجأ الناس إلى هذا الأمر المعظم ليؤكدوا ما هم فيه، أو إثباتا أو نفيا. هذا الذي نسميه القسم. القسم هو عبارة عن لجوء الإنسان إلى أمر معظم في نفسه، وغالبا كل مجتمع من المجتمعات له معظم وله مقدس. وبالنسبة لنا في الإسلام طبعا المقدس الذي لا يجوز أن نقسم إلا به جل جلاله هو الله سبحانه وتعالى، فلا يجوز لنا أن نقسم بملائكته ولا برسله، ولا يجوز لنا أن نقسم بأوليائه، ولكن القسم في الإسلام يكون بالله سبحانه وتعالى، فهو أعظم مقدس بالنسبة لنا. وبالتالي من حلف بالله فليحلف بالله صادقا، ولا يجوز له أن يحلف كاذبا، مع أن الإسلام في كل الأحوال يحض أتباعه على الصدق وأن لا يكونوا من الكاذبين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى البر، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، ولا يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. إذن والله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. فإذن كل شريعة الله سبحانه وتعالى مبناها على الصدق، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، فهي هذا هو المبنى الأساسي. بالنسبة لموضوع القسم في القرآن الكريم، هو موضوع القسم في لغة العرب بشكل عام، في لغة العرب هو اليمين. هو اليمين واليمين هو القسم كما نقول، إذا أردنا نفس المعنى تقريبا. أيوة. وهو الحلف، يقولون أقسم وحلف وأجرى اليمين على لسانه، كلها عبارات تؤكد على معنى واحد، وهو معنى القسم. هذا من حيث اللغة. من حيث الاصطلاح هو يمين يؤكد بها الإنسان أو ينفي شيء ما، إما يؤكد أمرا مستقبليا، أني والله مثلا أقول والله لألتزمن لك بكذا. الأمور الماضية أقول والله ما فعلت كذا، مضى، فإما أمر مضى وإما أمر مستقبلي. والقسم له مترادفات في الاصطلاح الشرعي، فيأتي أحيانا بلفظ القسم، ويأتي أحيانا بلفظ اليمين، ويأتي أحيانا بلفظ الإيلاء. هذه كلها مصطلحات شرعية، كلها تدل على شيء واحد، كلها بنفس المعنى: القسم واليمين والإيلاء. الإيلاء غالبا لا يكون إلا بين الرجل وزوجته، والذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فهو عبارة عن قسم
يقسمه الزوج أنه لا يقرب زوجته، يقول والله لا أقربنك، فهذا إيلاء حددت الشريعة طبعا له طريقة معينة. فهذه ألفاظ مرادفة لموضوع القسم: اليمين والحلف والإيلاء. بالنسبة لموضوع القسم في كتاب الله سبحانه وتعالى يعني حاضر بقوة وبهذه الألفاظ الكثيرة، إما بالحلف وإما بلفظ القسم وإما بلفظ الإيلاء، هذه كلها واردة بشكل كبير. نلاحظ بأن مفردة القسم تحديدا كتاب الله سبحانه وتعالى وردت 23 مرة، 23 مرة، يعني بألفاظ مختلفة، إما بلفظ أقسم أو يقسمون أو يقسمون أو تقاسم، هذه كلها ألفاظ على كل تدور حول القاف والسين والميم. هذه قسم. أي نعم، وردت 23 مرة. 21 مرة حول القسم الذي نتكلم عنه اللي هو اليمين. اليمين أيوه هو اليمين. ومرتين تعني المعنى الآخر، أي تعني القسمة، لأن سبحان الله لفظة القسم تتقلب بين هذين المعنيين، إما أنها تعني القسمة وإما أنها تعني كما ذكرنا موضوع الحلف، وفي اللغة بشكل عام تدور حول هذه المعاني. فالمعنيان اللذان وردا في سورة الزخرف، يمكن هذين المعنيين فقط هم الذين جاءوا بمعنى القسمة، الباقي كله جاء بمعنى إيه؟ يقسمون بالله أو أقسموا بالله. لكن لما جاء في سورة الزخرف قال الله سبحانه وتعالى يعني ذكر قضية القسمة، ولكن ليس بمعنى إيه؟ بمعنى الحلف، ولكن بمعنى القسمة. أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا، فيقسمون وقسمنا هنا ليس بمعنى القسم اللي هو بمعنى اليمين، ولكن تعني القسمة والتجزئة. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا ننتقل إلى جزئية القسم في القرآن الكريم شيخنا، ما هي أنواع القسم الواردة في القرآن الكريم؟ نعم، أنواع القسم بمعنى اليمين الذي هو الآن تقريبا مقصود الحلقة يأتي في 3 أنواع تقريبا. النوع الأول هو القسم الذي يكون أو يسمى في الفقه أو في الشريعة يسمى اللغو، يمين اللغو. ووردت هذه في قول الله تبارك وتعالى: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. هذه الآية اشتملت على نوعين من الأنواع. النوع الأول هو اللغو، والنوع الثاني هو اليمين المنعقدة. اليمين المنعقدة. أي نعم. فبالنسبة للنوع الأول اللي هو يمين اللغو، هذه سبحان الله هي اليمين التي يتداولها الناس في بيعهم وشرائهم، بلى والله، نعم والله، لا والله، تجلس والله، كذا. اليمين العادي، اليمين الذي يعني يجري على ألسنة الناس، ليس منعقدا فيه القلب. يعني كثير من الذين يقولون هذه الألفاظ لا يقصدون بها انعقاد اليمين، أي أنه ليس الحلف الذي يكون إيه يعني منعقدا عليه القلب، ولكنها تجري على الألسن. وهذه طبعا كل واحد، كثير من الفقهاء حملوها على أكثر من معنى. منهم من قال يمين النسيان، ومنهم من قال اليمين التي تجري على المباحات فيما بين الناس، ومنهم من عدها يمين المعصية. يمين المعصية، مثلا شخص يحلف على معصية، والله لأفعلن كذا، والأمر الذي حلف عليه يكون إيه؟ يكون معصية. فهذا ليس يمينا منعقدا، ولكن قد يلزمه يعني الكفارة. ومنهم من اعتبره قضايا النسيان ومنهم من قال اليمين غير المقصود. والإمام الطبري عليه رحمة الله أكد هذا المعنى، اليمين الذي لا يكون مقصودا ولا منعقدا عليه القلب، لأن الآية تقريبا تنص على ذلك، ولكن ما عقدتم الأيمان، أو ولكن ما كسبت قلوبكم. فهنا تأتي قضية اليمين الثاني وهي اليمين المنعقد. هذا اليمين المنعقد غالبا يكون في أمر مستقبليا، غالبا يكون في أمر مستقبلي. مثلا أنا أقسم بالله أن أشتري كذا أو أن أفعل كذا، لمن يطالبني بأمر من الأمور أؤكد له هذا الموضوع بالقسم إني سأفعل، والله سأفعل كذا وكذا، والله لا أفعل كذا وكذا، وعيدا أحيانا وتهديدا أحيانا، وأحيانا يكون يعني حسب السياق. وهذه للأسف الشديد تجري أحيانا بين الأزواج، فهذه طبعا لا بد فيها من العودة إلى مقصد الإنسان. كثيرا ما يسأل الناس أحيانا عن أنه والله زوج حلف على زوجته وكذا، فإن كان مما تجري به الألسن
فهو اليمين اللي ذكرناه يمين اللغو، وإن كان مما قصده وأراده بقلبه فإن هذا يدخل في اليمين منعقدة. اليمين المنعقدة. اليمين المنعقدة تكون غالبا في أمر مستقبلي، وهذا هو الذي الله سبحانه وتعالى أمرنا بالإيفاء به. واحفظوا أيمانكم، أي إذا أقسمتم بالله سبحانه وتعالى عليكم ألا تضيعوا هذا اليمين ولا يكون فيه الحنث. الحنث هو معنى عدم التزام الشخص بيمينه ويكون قد حنث في اليمين الثالث والعياذ بالله، وهذا من أسوأ أنواع اليمين، هو التي تسمى في الشريعة اليمين الغموس. اليمين الغموس. واليمين الغموس هذه يعني يطلقها الفقهاء على اليمين الكاذب أو اليمين الذي يكون فيه شهادة زور أو اليمين على كل التي لا تبنى على حقائق. فهذه كلها تعتبر يدرك فيها الإنسان أنه يكذب، يدرك أنه يكذب، وغالبا تقع في أمر أمر ماضي. يسأل شخص هل رأيت كذا؟ يقول ما رأيت كذا. وغالبا تكون في الشهادات، شهادة الزور يكون فيها. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم عندما سئل عن أكبر الكبائر تكلم عن الإشراك بالله وعقوق الوالدين، فكان متكئا فجلس فقال ألا وقول الزور، ألا وقول الزور، ألا وقول الزور. قول الزور هذا والعياذ بالله إذا ارتبط بالقسم بلا شك هذا يكون اليمين الغموس. وأخذت كلمة الغموس إما إما أنها تعني بأن صاحبها ينغمس في نار جهنم والعياذ بالله، وقد يكون هذا المعنى الذي يتبادر إلى هذا. فهذه 3 أنواع تقريبا من أنواع القسم، إما أن يكون يمينا لغوا، وإما أن يكون يمينا منعقدة، وإما أن يكون يمينا غموس. هذه 3 أنواع تقريبا من أنواع القسم. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا في أنواع القسم واليمين المنعقدة والغموس، ما هي الكفارة على هذا اليمين؟ جميل. بالنسبة لليمين الأولى طبعا ما عليه شيء، لا يؤاخذكم الله باللغو يعني لا مؤاخذ عليه لا في الدنيا ولا في الآخرة، ولكن عدم الإكثار منه أفضل، يعني حتى الإنسان أن يحفظ لسانه من هذا النوع من لكن إذا وقع الإنسان في يمين المنعقدة، وهي الغالبة الآن التي تكون فيها الكفارة، يعني على قول الإمام مالك وعلى قول الأحناف بأن اليمين الوحيدة التي فيها الكفارة هي اليمين المنعقدة. أي اليمين المنعقدة، يعني لا في كفارة في يمين اللغو ولا في كفارة في يمين الغموس إلا على قول الإمام الشافعي عليه رحمة الله، فهو يوجب الكفارة في المنعقدة ويوجب كذلك الكفارة في الغموس. ويقول الله ربط موضوع الكفارات ربطها بإخلاف اليمين، فأوجب على كل الإمام الشافعي ذلك. لكن بالنسبة للإمام مالك عليه رحمة الله والأحناف يقولون بأن يمين الغموس ما أوجب الله فيها عقوبة دنيوية، بل هي عقوبتها عقوبة أخروية، والإنسان على كل لا ينجيه منها إلا أن يعني يتوب إلى الله سبحانه وتعالى ويزيد في الأعمال ويتوب توبة صدوقة مما فعل، لأن هذه من الكبائر، يعني ليست من الأمور السهلة أن يقسم الإنسان على أمر ويعلم أنه كاذب، ليس أمرا صغيرا. فلذلك الله سبحانه وتعالى أوجب على كل في اليمين التي المنعقدة، وهذا الذي ذهب إليه كما ذكرت الإمام مالك والأحناف، هو اليمين المنعقدة عندما يقسم الإنسان على أمر ما ثم يحنث أي لا يستطيع أن يوفي بيمينه، فإن ذلك يوجب عليه كفارة. نعم. ويوجب عليه تحلل من يمينه، يوجب عليه تحلة أيمانكم. فالله سبحانه وتعالى أمرنا أن نتحلل من من الأيمان، أي من هذا القسم. التحلل من الأيمان بالكفارة؟ التحلل يكون بالكفارات. التحلل من الأيمان يكون بالكفارات. وكفارة القسم يعني شخص مثلا أقسم على أنه والله يفعلن شيء ما، أقسم أنه يفعل شيء ما، ثم وكان صادق عندما أقسم على ذلك، كان صادقا أنه سيلتزم بهذا الأمر، ولكنه لم يستطع أو لم يوفق في هذا الأمر، فحصل له على كل مخالفة شرعية ترتبت عليها الكفارة. الكفارة بشكل عام هي عملية الستر، إما أنها ستر الذنوب وستر المعاصي وستر، أو أنها محو لهذه الذنوب. فمجرد الإنسان يقوم بالكفارة الله سبحانه وتعالى يعفو عنه ويغفر له.
يقول الله سبحانه وتعالى: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. عقدتم بالتشديد، وفي قراءة بما عقدتم الأيمان. عقدتم الأيمان أو عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم. دي الحالة الأولى، يعني تبدأ أنت بالإطعام، تطعم 10 مساكين. هؤلاء 10 مساكين تطعمهم من متوسط ما تطعم منه الأكل العادي، يعني الأكل العادي، يعني وجبة دسمة محترمة، كما أنك تقدمها لأهل بيتك تقدم ل10 من هؤلاء المساكين والفقراء، طبعا الفقراء والمساكين. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم. طيب، في خيار آخر، لأن سبحان الله كفارة اليمين جمعت بين التخيير والترتيب. فالتخيير في الثلاثة الأولى، في الإطعام والكسوة وعتق الرقاب. عتق رقبة. الإطعام، أيوة، إطعام وكسوة وعتق رقبة. هذه فيها التخيير، يعني عندك إمكانية أن تعتق الرقبة فبها ونعم، دائر تطعم فبها ونعم، تريد أن تكسو فبها ونعم. ولاحظ سبحان الله عمليا، لو لاحظنا الآن ستلاحظ أن الإطعام أقل، بدأ الله به بالخفيف. أو كسوته، الكسوة بطبيعة الحال بدل أنت تطعم 10 أشخاص ستكسو كم؟ 10 أشخاص. الكسوة أكثر من حيث المال، من حيث القيمة أكثر. وهنا الكسوة بطبيعة الحال أيضا حصل فيها على كل خلاف. ما هي الكسوة؟ منهم من اعتبر والله لو كسوته عمامة فهي كسوة، يطلق عليه كساه عمامة. ومنهم من قال لا يمكن أن نسميه كسوة إلا ما تصح به الصلاة، ما يستر الإنسان في صلاته. ومنهم من قال والله الكسوة لا تنطلق إلا على الثوب أو الثوبين أو الثوب والإزار، اللبس الكامل. يعني مطلوب على كل أن يقوم الإنسان بمسمى الكسوة، أقل ما يسمى به الكسوة. الثالث أعلى، وهو أن تعتق رقبة. شوف سبحان الله كيف أن الشريعة، يمكن هذا الكلام ذكرناه كثيرا، كما يقول طاهر بن عاشور، يقول الشارع متشوف نحو الحرية. متشوف نحو، يعني الشارع في أحكامه متجه نحو تحرير الخلق لا استعباده. فتجد الآن الآيات الكثيرة جدا حول عتق الرقاب. ومنهم طبعا هنا من قيد عتق الرقبة برقبة مؤمنة على آيات أخر، ومنهم من قال هذه آية لحالها وحكم أي رقبة. وهؤلاء تقريبا الأحناف. فالأحناف مثلا يقول أبو حنيفة والله أي رقبة كافرة كانت أو مؤمنة أعتقتها تقع. في أحكام أخرى قيدت بالرقبة رقبة المؤمن. وهنا تأتي قضية الاختلاف. إذا كان والله الموضوع الذي ترد فيه الآيات واحد صح تقيد بعضها البعض. إذا كان في موضوعين، يعني في موضوع هنا في القسم، في موضوع آخر في كفارة الصيام، هي في كفارة من يعني أتى أهله في نهار رمضان. فالموضوعين مختلفين جدا. فيمكن هناك أن تقيد برقبة مؤمنة وهنا لا تقيد، وهذا هو الذي على كل يبدو أصح في السياق عموما. طيب، الإنسان حاول يطعم فلم يجد، ويكسو ما وجد، ما عنده رقبة أيضا يعتقها، ما وجد، فمن لم يجد فصيام 3 أيام. يلجأ بعد كده إلى إلى الصوم. وثم سبحان الله ختمها الله سبحانه وتعالى قال ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، قال واحفظوا أيمانكم. هنا سبحان الله في لفتة مهمة جدا لا بد أن أنبه إليها. في القرآن الكريم، مع أننا قلنا في ترادف بين القسم واليمين والحلف والإيلاء، مش كده؟ صحيح. لكن سبحان الله لما تقف على آيات الحلف في القرآن الكريم تجد معظمها في الحلف الكاذب. في الحلف الكاذب غالبها تقريبا، لا يعني لو عملنا إحصاء كده على الوقوف على آيات الحلف تكاد تكون زي هذه الآن، كفارة أيمانكم إذا حلفتم، لأنه الحلف قسمه الكفارة ترتبت عليه كفارة إذا حلفتم، معنى ذلك ما قال إذا أقسمتم. لاحظ صحيح. فالحلف الآن لما أنه لم يوفي به القسم لم يوفي صاحبه تحول إلى حلف. هذا على كل من اللطائف يعني، لكن صعب أن نقول بأنه كل قسم لا يكون إلا في الصدق وكل حلف لا يكون إلا في الكذب. على كل في القرآن
تكاد تكون مسألة الحلف مرتبطة بالكذب. يحلفون بالله لكم، يعني المنافقين بالذات غالب الآيات يحلفون. وهنا الآن إذا حلفتم، لكن نجد أيضا في سياقات أخرى القسم أحيانا يكون في يمين صادقة وأحيانا يكون في يمين إيه؟ كاذبة، مثل أقسموا بالله جهد أيمانهم. فهنا قسم منافقين، ولكن قسم قد لا يكون قسما صادق. فعلى كل هذه هي طريقة موضوع الكفارات في القسم في اليمين التي لا تكون يمينا صادقة، أو التي نسميها نحن باليمين المنعقدة، والتي لم يستطع صاحبها الوفاء بما التزم به. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا في الأنواع الثلاثة في الكفارة، إطعام 10 مساكين، نعم، والكسوة، أيوة، والعتق الرقبة، وعتق الرقبة. هل في أفضلية بين الثلاثة بحيث أن الواحد لو عملها ممكن؟ لا، هي على كل من باب الأفضلية وبلا يعني والله الآن الآية خيرت لأنه بدأت من الخفيف إلى واضح أن عتق الرقاب أعلى، هذه ما فيها كلام. عتق الرقبة، وخاصة إذا كانت رقبة مؤمنة، بلا شك هي عالية جدا. نعم. وكأنه والله أعلم بدأ بالأدنى ثم الأعلى هنا، ثم خير بين الثلاث، قال بعد كده فإن لم. فسبحان الله بقية أنواع الكفارات تجد فيها التخيير أو تجد فيها الترتيب، قد يكون فيها تغيير، لكن القسم جمع فيها بين التخيير والترتيب، فرتب في الثلاثة الأول أو خير في الثلاثة الأول، ثم رتب بعد ذلك إذا كان ما تستطيع الثلاثة فتأتي إلى الرابعة. نعم، صيام 3 أيام. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا ننتقل إلى جزئية القواعد وآداب القسم واليمين في القرآن الكريم. نعم. آداب القسم، طبعا هنا سبحان الله أولا نحن نؤكد على أمر مهم جدا، يعني كثير من الناس ربما يحتاج إليه. أولا الشريعة لا تحثنا على أن نكثر من القسم، يعني علينا أن لا نلجأ إلى القسم. لماذا؟ لأن الذين يلجؤون إلى القسم غالبا هم الذين يرتابون فيما لديهم. الكفار يقسمون لأن يدركون أن الناس لا تصدقهم فيما هم فيه. المنافقون عندهم ريب في قلوبهم يكثرون، يعني كده تجد يصفهم الله سبحانه وتعالى بحلاف. حلاف ليس حالف، الحالف هو لكن حلاف مبالغ. ولا تطع كل حلاف. الله سبحانه وتعالى وصفهم بهذا الوصف، فهم يكثرون الحلف، والمؤمن لا يكثر من الحلف. هذه واحدة. الأمر الثاني أيضا علينا ألا نقسم إلا بالله سبحانه وتعالى. هذا من الآداب المهمة جدا، أن المسلم لا يقسم إلا بالله عز وجل. وهذه مسألة أيضا من المسائل التي لا بد أن يلتفت إليها الناس، لأنه من حلف بغير الله فقد أشرك كما جاء في بعض الأحاديث. وهنا لعله الشرك دون الشرك، وليس الشرك الأكبر الذي يخرج من الملة يعني، لكن أيضا سماه شركا لأن الإنسان أشرك مع الله في قسمه. هذه المسألة الثانية. من القواعد أيضا أن يحفظ الإنسان يمينه، وهنا الحفظ يكون بأمرين: حفظ اللسان من القسم، أنه ما يكون كثير الحلف، والثاني عليه الالتزام بما أقسم. يعني ابتداء لا تحلف، فإن حلفت فاحفظ إيه؟ وإن كان كاذبا؟ لا، أنا أتكلم الآن عن الحلف الذي يكون يريد الإنسان أن يوفي به. فإما أنك لا تحلف، وإما أنك إن حلفت فعليك أن تلتزم بما أقسمت عليه. الثالث أو القاعدة الثالثة: ألا يجعل الإنسان القسم مانعا من الخير. أن بعض الناس يحلف أن والله هؤلاء لا أنفق عليهم بعد هذا، والله لا، أنا كل يوم أطعمهم وأسقيهم وأنفق لهم والله لا أفعل. وهؤلاء قد يكونوا مساكين، قد يكونوا أقرباء، قد يكونوا ذوي حاجة، على كل أو أي شيء. على كل يقول أحد يقول أنا والله أقسمت بالله أني لا أفعل كذا والأمر طاعة. فالله عز وجل قال لك هذه الأشياء يجب أن لا تكون مانعة أيضا من ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. يعني لا تجعل الله سبحانه وتعالى بينك حائلا بينك وبين الخير، أو بمعنى آخر لا تجعل الله سبحانه وتعالى يعني وسيطا فيما أنت تريد الناس يصدقونك بهذا القسم. لكن واحدة من المعاني إنه الإنسان الذي يقسم على أمر فيه خير ويريد أن يمتنع، الله حذره من ذلك. والحل طبعا يتحلل من يمينه، وبعد ذلك يعود إلى إيه؟
لا وهذه طبعا نصوص نبوية كثيرة نصت على أن الإنسان إذا أقسم على المعصية أو أقسم على عدم فعل الخير يكفر عن يمينه ويفعل ويفعل الخير، وهذه لا تعد يمينا قموس، إنما هي يمينا منعقدة. هذه على كل تقريبا من الأشياء التي الرابعة أنك تحلف عند الضرورات، تحلف عندما تكون في حاجة لأن تحلف، مثل أن يطلب منك شهادة يكون فيها قسم، يطلب منك تأكيد لأمر ما، هذه كلها. ولذلك جاءت الشريعة في هذا الاتجاه، مثل قوله تبارك وتعالى قل بلى وربي إي وربي، يعني لما الكفار ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي، قل إي وربي. فهذه ممكن الإنسان سواء كان رسولا أو داعية يقسم على القضايا التي يحملها من كتاب الله ومن سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ويوقن أن قسمه قسما صحيحا وليس فيه شك. هذه على كل بعض القواعد التي تتعلق بموضوع القسم أو بعض الآداب التي تتعلق بالقسم. بارك الله فيك شيخنا. مشاهدينا الكرام، فاصل قصير ونواصل، انتظرونا. يا معاشر المؤمنين، التوجيه النبوي لكم أنتم أيها الشعوب المعنيون بهذا. فأين القلوب المؤمنة التي تطاطئ رأسها لله سبحانه وتعالى وتتسابق في أوامر الله من الحجاب والعفة والصلاة والصيام والزكاة؟ هذا الفتى خرج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صادقا مخلصا مدافعا لهذا الدين. هذا هو ديننا وهذه هي رسالة سلام. أعزائنا المشاهدين، يمكنكم الآن متابعة بث قناة سلام الفضائية عبر قمر سهيل سات على الترددات التالية: اسم القناة سلام تي في، القمر سهيل سات 2، التردد 11310 في، معدل الترميز 30000. دائما ما نحرص على الاستماع إلى القصص والحكايات، فرسان شجعان، حيوانات ساحرة، وروايات من أماكن مختلفة، مجموعة من القصص والحكايا الخيالية نحكيها لكم بأسلوب شيق وسهل، ونأخذ منها الدروس والعبر في برنامجكم يحكى أن، مع صديقكم عبد السلام ناصر وموفق ناصر، على شبكة سلام الإعلامية. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم من جديد في برنامجكم فاسألوا أهل الذكر
مع الشيخ والدكتور حسن سلمان. حياك الله مجددا شيخنا. أهلا وسهلا، مرحبا. أهلا وسهلا بك شيخنا. شيخنا نستكمل الحلقة في عنوان القسم، وسؤال مهم شيخنا: ما هي صيغ القسم في القرآن الكريم؟ نعم. هو عندنا أكثر من الصيغة الواضحة التي يعني تشتهر عند الناس وتشتهر كذلك في القضاء وغير ذلك، مسألة أن يصرح بالقسم، فيقول مثلا أقسم بالله العظيم. أقسم بالله العظيم. الصيغة بتاعت وهذه سبحان الله في القرآن الكريم ترد أحيانا مسبوقة بلا. يقول الله سبحانه وتعالى: لا أقسم بيوم القيامة. لا أقسم برب فلا أقسم برب المشارق والمغارب، لا أقسم بهذا البلد. لا فتجد هنا النفي هذا ليس، أو اللا هذه ليست لا النافية، ليس معناه ينفي القسم، ليس هكذا. يعني إما أنها مؤكدة إما أنها موطئة، فهمتني؟ يعني من حيث اللغة لا علاقة لها هي قسم، هي قسم. فالقرآن الكريم مثلا ورد بهذا: أقسم بك أو لا أقسم. والقرآن الكريم لما يقسمون يعني اللفظ مستخدم في هذا. في الصيغة الثانية وهي التي يكون فيها الواو، واو القسم، فتقول والله، يكون فيها إيه؟ واو القسم. مثلا والتين والزيتون والشمس وضحاها والليل إذا يغشى والضحى والعصر. هذه كلها واو شنو؟ واو القسم، تسمى واو القسم. الجانب الثاني التاء، والتاء هذه غالبا لا تكون إلا مع اسم الله تعالى. تالله، يعني ما تقول تربي أو تقول الرحمن أو الرحيم، لا، تقسم غالب، يعني هي تأتي مع اسم الجلالة الله. تالله، تالله. وهذه طبعا يعني وجدت في القرآن الكريم يعني في بعض المواطن. ويقال أيضا بأن الأصل هي بالله. بالله يعني عندنا والله وبالله وتالله. لكن يقال الأصل كانت بالباء، ثم حصل فيها إبدال أو حصل فيها على كل يعني تغيير، فصارت أبدلت الباء تاء فصارت تالله، أو الواو أو أبدلت الباء بالواو فصارت والله. فيكون الأصل بالله أي أقسم بالله، أقسم بالله، مش كده؟ هذه صحيح. فحصل حذف للباء فأبدلت محل إيه؟ تاء. لما تحذف القسم تقول والله، خاصة مع الأسماء الظاهرة، قل والله. وتالله مع اسم إيه؟ اسم الجلالة. يعني أنا ممكن أقول وربي، قسم. يعني ممكن نقول الواو تجي مع كل الأسماء، مع معظم الأسماء الظاهرة، والتاء تأتي مع إيه؟ مع الله فقط. وهذه على كل الصيغ يعني التي جاء بها القسم في كتاب الله. فيمكن الإنسان أن يقول أقسم، ويمكن أن يقول والله، ويمكن أن يقول بالله، ويمكن أن يقول تالله. هذه كلها صيغ إيه؟ صيغ شرعية. ويمكن أن يجمعها والله وبالله وتالله. هذه كلها صحيح. نعم. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا ننتقل شيخنا إلى جزئية التوجيهات التي ذكرت في القرآن مع اليمين. يعني التوجيهات التي ذكرت مع اليمين، وخصوصا الذين يقسمون كثيرا. ما هي يعني مع الذين يحلفون كذبا، والذي ماذا نفعل مع هؤلاء؟ موجودين في الساحة. صحيح. يحلفون بالله، يحلفون لنا ويحلفون لأعدائنا، أليس كذلك؟ كما هو حال حسب المصلحة. يحلفون. الله عز وجل أكد. على كل، بالنسبة للتوجيه طبعا هو الغالب أن التوجيه جاء لرسول الله صلى الله عليه وسلم، والتوجيه للنبي صلى الله عليه وسلم هو توجيه لنا، إلا فيما ثبت أنه خاص به عليه الصلاة والسلام. والتوجيهات الواردة هنا بالذات في موضوع الحلف واليمين الكاذب في القرآن الكريم، وطريقة تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع هؤلاء الذين يحلفون كذبا، هي يعني على النحو الآتي: أولا الإعراض عنهم، وأن نقول لهم موعظة ونصحا، وأن نقول لهم قولا بليغا، وأن لا نطيعهم فيما هم فيه.
هذه تقريبا 4 قواعد أساسية في كيفية التعامل مع الذين يكذبون. الله سبحانه وتعالى يقول أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم، قال فأعرض عنهم وعظهم، مش كده؟ فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. هذه الآية الجامعة وجهت النبي صلى الله عليه وسلم كيف يمكن أن يتعامل مع هؤلاء، كيف يمكن أن يتعامل مع هؤلاء. فالجانب الأول هو أن يعرض عنهم، والإعراض عنهم تركهم وشأن، الإبعاد، يبتعد عنهم عليه الصلاة والسلام، ولا يأتيهم في يعني يجاريهم فيما هم فيه. فالإعراض شكل من أشكال التعامل، وهو قد يكون أقل وقد يكون سلبيا، بمعنى أن الإنسان يكون الموقف سلبي من هؤلاء وليس موقفا إيجابيا. الحالة الثانية فأعرض عنهم وقل لهم، فأعرض عنهم وعظهم. الموعظة هو التذكير بالله سبحانه وتعالى والتخويف به جل جلاله، ولكن على سبيل الاختصار. ثم يرتقي من الإعراض إلى الموعظة إلى القول البليغ. القول البليغ على كل المفسرين تكلموا فيه أن تكون، يمكن أن تكون موعظة طويلة يكون فيها التذكير بالله والتقوى والآخرة وهذا الجرم العظيم وما يترتب عليه إلى غير ذلك مما هو على كل كلام، مما هو كلام لكنه قول مصحوب، ربما يكون مصحوب بالأدلة، مصحوب بالوعد، مصحوب بالوعيد، مصحوب بالتذكير بآيات الله، أطول على كل من الموعظة التي تكون خفيفة. ومنهم من قال يجب أن يهددهم بأن والله إن أظهرتم ما في قلوبكم من الكذب فإن ذلك مدعاة لقتالكم. هذه منهم من قال أيضا القول البليغ يتضمن التهديد بالقتل، تهديدهم بالقتل. هذه واحدة من المعاني على كلنا. هذه 3 أشياء كلها وردت في آية واحدة. الآية الثانية التي تعطينا معلما جديدا وهي قول الله تبارك وتعالى ولا تطع الكافرين، ولا تطع كل حلاف مهين، ولا تطع كل حلاف مهين. فهؤلاء الكاذبين لا تطيعهم ولا تستمع إليهم ولا تأخذ بأقوالهم، فشهادتهم مجروحة وساقطة ولا يعمل بها. هذه كلها من الأشياء التي يعني توجيهات مع الحلف. أيضا عندنا طبعا نحن في موضوع الشريعة الإسلامية فيما يتعلق بعلوم الحديث على وجه التحديد، فإن من يكذب ويشتهر بالكذب ويعرف عنه الكذب لا يؤخذ قوله في الرواية عن النبي صلى الله عليه وسلم. كل من اشتهر بأنه يكذب فهذا الذي يعني يكون حديثه باطلا ويكون حديثه موضوعا، حتى مش حديث ضعيف. الحديث الضعيف قد يتعلق بإيه؟ ممكن بالضبط والذاكرة وكذا. صحيح. لكن إذا تعلق الأمر بالعدالة وهو أن الشخص يكذب فإن هذا حديثه إما أن يكون غالبا يكون موضوعا أو مكذوبا أو باطلا أو لا أصل له. هذه مرحلة صعبة جدا في أنه أنت والله هؤلاء الكاذبين بأيمانهم وحلفهم ما دام أنك عرفت أنهم هكذا فتعرض عنهم ولا تطعهم، ومن طاعتهم أن تأخذ عنهم الوحي عن النبي صلى الله عليه وسلم. أنت تعرف أنه حلاف مهين وأنه كذاب ويشتهر بالكذب. وهذه طبعا من أعظم سبحان الله الميزة التي تميزت بها علوم الحديث فيما يتعلق بأنهم لا يأخذون إلا عن الصادقين، حتى لو كانوا سبحان الله مبتدعة لكن يشتهرون بالصدق ويعرف عنهم الصدق وأنهم لا يكذبون على النبي صلى الله عليه وسلم ولو كان مبتدعا، لكن تأخذ عنهم إيه؟ تأخذ عنهم الحديث النبوي. فهذه كلها توجيهات في مسألة الحلف. أيضا عندنا أحيانا بعض الكاذبين أنهم يحرمون من الشهادة. مثلا من يتهم امرأة بريئة يتهمها بالزنا ويثبت أنه كذب في يمينه، الله عز وجل لا تقبل لهم شهادة أبدا. هذا خلاص شهادته تبقى بعد ذلك مجروحة، لا يقبل في أي نوع من أنواع الشهادات. فعندنا على كل أحكام كثيرة جدا فيما يتعلق بالذين يحلفون على سبيل الكذب، أن هذه الأحكام كلها تجري عليهم. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا ننتقل إلى جزئية أهمية الأشياء التي أقسم الله بها في كتابه. ما أهميتها؟ وقبل أن نأتي إلى أهميتها يعني نحتاج أن نقف ما هي الأشياء التي أقسم الله بها؟ ما هي التي بماذا أقسم الله؟ صحيح. الله يقسم بذاته، يقسم بذاته جل جلاله. فلا أقسم برب المشارق والمغارب مثلا، الله عز وجل يقسم بنفسه وله حق في ذلك، فهو جل جلاله المقسم به في الكون كله، فيقسم بنفسه. ولكن الله سبحانه وتعالى بما أنه ليس كمثله شيء
ولا يسأل عما يفعل فقد حرم القسم على عباده إلا به وهو يقسم بما يشاء من خلقه. فالله عز وجل أقسم بالمشارق والمغارب، وأقسم بالبيت المعمور والطور وكتاب مسطور في رق منشور، والبيت البيت المعمور. وأقسم جل جلاله بالكعبة المشرفة، وأقسم بمكة فلا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد، كذلك أقسم بالوالد والولد. لاحظ الآن هذه القضايا، لو أن الإنسان يعني الآن حلقة ممكن كاملة تأخذ مننا فيما أقسم الله به، 3 آيات لا هي كثيرة، أكثر من 20 موطن أو 30 موطن تقريبا، كله يقسم الله سبحانه وتعالى بالبحر المسجور والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والبحر المسجور والسقف المرفوع. هذه كلها قضايا يقسم. ويقسم الله سبحانه وتعالى بالنجم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. إذن أنت أمام حالات كثيرة جدا في موضوع فلا أقسم بمواقع النجوم، يقسم بالنجم ويقسم بمواقع النجوم، فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. فالله عز وجل أقسم بكل ذلك، أقسم بالسماوات وأقسم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها إذا الشمس كورت. فالله سبحانه وتعالى يقسم بما شاء، أقسم بكل هذه المخلوقات، أقسم بكل هذه المخلوقات. وأقسم جل جلاله بعمر نبيه عليه الصلاة والسلام، لعمرك إنهم في سكرتهم يا الله. شوف لما يقسم الله سبحانه وتعالى بعمر الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني كم هو هذا الأمر. لماذا؟ وما الحكمة في أن الله يقسم بكل ذلك؟ أولا ذكرنا بأن الله يقسم بما شاء فهو الذي يشرع الأحكام. حتى نحن لو قال لنا تفعلوا الشيء الفلاني نفعله، لكن الله قال لنا لا تفعلوا فلا نفعل. فبالنسبة له لا أحد يقول له أنت لماذا أقسمت لأن التحريم والتحليل نخضع فيه نحن. صحيح. الله سبحانه وتعالى فهو صاحب الأمر وصاحب الله الحاكم، أيضا صاحب الأمر والنهي هو الحاكم. فهنا نلاحظ أن الله سبحانه وتعالى أقسم بأشياء، كل هذه الأشياء تستحق منا التأمل والنظر والتدبر، وفيها عظيم خلق الله تبارك وتعالى. فلا يقسم الله سبحانه وتعالى بأمر كل ما أقسم الله به هو ملفت للنظر، حتى لو كان صغيرا، حتى لو كان أمر بسيط في نظرنا، لكنه أمر يستحق التدبر والتأمل، يستحق التركيز. فلاحظ الآن هذه القضايا التي ذكرتها كنماذج، يمكن أنا ذكرت أكثر من يعني تصل إلى فوق 20 حالة أقسم الله به، قريبا 30 تقريبا أقسم الله سبحانه وتعالى به. هذه واحدة. ثم أيضا ما أقسم الله به فيه لفت إلى عظيم خلقه وفيه تنبيه إلى عظيم أمره. فتلاحظ بعد أن يقسم يأتي التوحيد. مثلا يقسم بالله، يقسم الله سبحانه وتعالى بنفسه على كمال كمال التوحيد، فيقسم على ذاته جل جلاله، ويقسم كذلك على وقوع الحساب، فهذا أمر عظيم. والذاريات، هنا يقسم بالملائكة طبعا، والعاديات ضبحا فالموريات قدحا، وفي الذاريات في قضية الرياح، والذاريات ذروا حاملات ويقرأ، هذا أيضا إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. فهنا يقسم الله سبحانه وتعالى بالعذاب، ويقسم بيوم القيامة، ولا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة، أيضا في قسم بالنفس اللوامة. فأنت في حالات من القسم وكلها تستحق لما ذكرنا الموضوعات. فتلاحظ بأن الله يقسم بأشياء عظيمة من مخلوقاته وتستحق وكلها تدل على واحد من الآتي: إما تدل عليه جل جلاله وعلى توحيده وكماله وجلاله وعظيم قدرته وعظيم علمه وعظيم كبريائه وأنه الفعال لما يريد. هذه المعاني كلها، هذه الأقسام تحيلنا إلى هذه المعاني الكبيرة في وصف الله سبحانه وتعالى، وأنه جل جلاله مستحق لكل كمال منزه عن كل نقص. هذه واحد. الأمر الثاني ينبهنا أيضا على أصول الإيمان. فأصول الإيمان توحيد الله سبحانه وتعالى من أصول الإيمان، الآخرة من أصول الإيمان، الرسول عليه الصلاة والسلام والإيمان به واتباعه عليه الصلاة والسلام من أصول الإيمان. كل هذه القضايا على كل يقسم الله بها لما فيها من معاني الخلق ومن معاني أيضا الأمر.
والله عز وجل يقول ألا له الخلق والأمر. فتلاحظ بأنه يقسم بمخلوقاته على عظيم أمره وعظيم ما جاء في أحكامه جل جلاله. بارك الله فيك شيخنا. شيخنا ننتقل إلى، ممكن نختم بالسؤال هذا شيخنا: ما هي الأمور التي أقسم بها المنافقون كذبا؟ طبعا المنافقون أقسموا كثيرا، يقسمون بالله أو يحلفون بالله سبحانه وتعالى، ولكنهم يحلفون على الكذب. يقول الله سبحانه وتعالى: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. فهم دائما يحلفون كذبا، ويحلفون على الله الكذب وهم يعلمون. مشكلتهم يحلفوا أنهم يعلمون أنهم كذب ومع ذلك يحلفون. فمثلا مما أقسموا به، أقسموا أنهم ما قالوا كلمة الكفر، وأقسموا كذلك أنهم من المؤمنين، وليسوا كذلك. وأقسموا كذلك أنهم إنما يريدون الإحسان والتوفيق، هذه من أقسامهم، يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. وكذلك يحلفون في الآخرة، ليس في الدنيا فقط، يحلفون أيضا في الآخرة، كلها أقسام وحلف كاذب. وأيضا يحلفون على النصر بالنسبة للكافرين كما جاء في سورة الحشر. يعني الله سبحانه وتعالى قال: ألم تر إلى الذين قالوا لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون، لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولون الأدبار. إذن هذه جزء من أقسامهم. أيضا في هذه أيضا يحلفون على طاعة النبي صلى الله عليه وسلم، يقولون للنبي صلى الله عليه وسلم: لئن أمرتنا، إن أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرجون، ولكن كأنما ما أمرهم، بينما الآيات عن الجهاد تحث المؤمنين في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك هم يريدون أن يخصهم بأعيانهم، إن والله لو أمرتنا كان خارج، لكن أنت ما أمرتنا، فيحيلون الأمر على رسول وهم كذبة. فعلى كل، المنافقين أقسموا كثيرا في قضايا كثيرة جدا، ولكن الله يفضحهم ويبين كذبهم، رغم أن سبحان الله اتقوا بهذه الأقسام. أولا يتقون بأيمانهم هذه المؤمنين، يخافون من المؤمنين ويخافون من تجريد المؤمنين لسيوفهم على هؤلاء، وكذلك يستفيدون من هذه الأيمان في أنهم اتخذوا هذه الأيمان جنة في أن تكون حائلا بينه وبين عذاب الله في الدنيا، من السيف الدنيوي ومن العذاب الدنيوي. فلهم على الأقل نالوا بهذا. أيضا يحاولوا من خلال هذا الأمر أن والله يلبسوا على الناس، يحاولوا أن يلبسوا على الناس، وقد ينخدع بهم بعض الناس. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر الله تبارك وتعالى، قال له: ولتعرفنهم في لحن القول. فالنبي صلى الله عليه وسلم يعرفهم من لحن قولهم، حتى لو لم يكشف الله لهم آحادهم وأفرادهم، لكن النبي صلى الله عليه وسلم يعرف هؤلاء بأسمائهم، وأحيانا يعرفهم بلحن القول من ستر الله عليه، لأن المنافقين منهم من ستر الله عليه حتى يتوب، ومنهم من كان منكشفا لأن أمره إلى الله سبحانه وتعالى سيكون ختامه سيء، كما كان حال عبد الله بن سلول. وعلى كل موضوع حلف في هؤلاء الناس كثير جدا في كتاب الله سبحانه وتعالى. بارك الله فيك شيخنا. إلى هنا مشاهدينا الكرام نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة هذا اليوم، نلقاكم في حلقات قادمة، دمتم سالمين.